السلام عليكم. السلام عليكم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله. يا والد يا والد، السلام عليكم. السلام عليكم. من أي دولة أنت؟ أفغانستان. ما شاء الله ما شاء الله. هل هي أول حجة؟ حجة الإسلام؟ ها؟ كم؟ ما شاء الله ما شاء الله. الله عند المشعر الحرام واذكروه